साथ स्पीकर में पढ़ेंगे आप उनके साथ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. اللهم آنس. اللهم آنس. وحشتي في قبري. وحشتي في قبري. اللهم ارحمني. اللهم ارحمني. بالقرآن العظيم. بالقرآن العظيم. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني. اللهم ذكرني منه ما نسيت. منه ما نسيت. وعلمني منه ما جهلت. وعلمني منه ما جهلت. وارزقني تلاوته. وارزقني تلاوته. آناء الليل وآناء النهار. آناء الليل وآناء النهار. واجعله
رب العالمين واجعله لي حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى هدى للمتقين للمتقين الذين يؤمنون بالغيب الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما وما أنزل أنزل من قبلك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم.